Madjer? Quelles sont ses prérogatives? Face à qui? Dans quel domaine? Donc, j'ai bien peur اللي قلت لك باللي بالك c'est une offrande, بالك c'est un cadeau. نزيد نقولها ونزيد نقول له عس روحك يا مصطفى. C'est une offrande de consolation. السيد هذا depuis une quinzaine d'années, il y a eu des ماشي des complots, غلقوا عليه الباب directement. الخطرة هذه بالك عليا باش يسكت علينا, وبالك هو يحب هذو التكريمات منا ولين نعطوا له هذا ال poste هذا, donc c'est un poste vide. J'espère que je me trompe. واضح. ما رايك في العرض؟ انا ما نظنش, ما نوافقش مقران الراي ويسامحني على كل حال، معليش. C'est l'avenir qui nous le dira. مقران هذا رايك. تسالني انا avis، انا قلت ما نوافقش l'avis، ما نقولش بلي انا عندي الحق، ما قلتلكش هذا مزيان. خلاص. Tu n'es pas obligé تقول ما نوافقنيش، قول اعطي l'avis ديالك. خلاص، والله العظيم ما تخليش. معليش تفضل. شوف انا اسمح لي اسمح لي. Il va donner son avis. شوف l'avis تاعي ماشي ما نوافقش mon avis, l'avis تاعي. شوف انا واش نقول لك، ماجر c'est une icône، حب من حب وكره من كره. باش يسموا une talonnade sur un joueur ولا un geste technique لازم تكون un joueur عالمي. صح. انا وعلاش l'avis تاعي باش ما نقولش كلمة واحدة اخرى، c'est quoi mon avis؟ Le titre اللي عطالو c'est ambassadeur، وباش تعطي لواحد ambassadeur لازم يكون قمة. ماجر قمه، ربح Ligue des champions و buteur، لازم الناس ما تنساش coupe d'Afrique. والعالم، خلينا دوكا نحكوا دوكا Coupe d'Afrique، coupe d'Afrique اللي ديناها. Coupe d'Afrique، ربح la Ligue des champions وماركا face au grand Bayern de Munich. Coupe afro-asiatique. و la Coupe afro-asiatique. وهاد ال joueur وين يروح الناس كاع تعرفوا. Ça veut dire quand il va représenter la fédération في les instances internationales هاد اللاعب يعرفوه الناس. ولكن toujours je mets un bémol. دوكا هذا مقبل كان يقول لك رشيد، ان شاء الله كي انا je vais aller dans le ان شاء الله في الخير، ولكن كما يقول عليها chaque fois il faut نولوا لهذيك المنهجية، le football و footballeur. Donc زطشي il a fait quelque chose de bien، بدا يحل البيبان parce que دار ماهوش في ال bureau fédéral، ما نكروهاش، ولكن لازم كل جيل اسمع سامحني. اسمح لي، لا باش نصحح. مقبل قلت كاين في ال bureau fédéral غير حكيم مدان. انا نحترم. Voilà باش انا يعني mon avis لازم كل جيل il doit être représenté. Par exemple, ماشي parce que هنا علي بن شيخ c'est devenu également une icône au niveau national. هو اللي Donc هذا الشيء شغله، رفض ولا ما رفضش، انا راني نحكي. واحد كيما جمال مناد il doit par exemple intégrer واحد كيما موسى صايب، واحد كيما يعني les autres joueurs، عصاد، بلومي، يعني هادو يعني نزيد لك الجيل تاع 2010 ايضا. كيما عنتر يحيى، كيما صيفي. زياني. وعلاش؟ Il n'y a pas un sport كيما le football, il n'y a que le football qui nous fait vivre هاد les émotions. وهنا هاد اللاعبين ils ont يعني خرجوا الشعب الى الشارع و c'est des joueurs qui ont des vécus. Donc هادو quand ils vont intégrer ماشي l'équipe nationale, quand ils intègrent la fédération dans des postes différents, ils peuvent faire un plus, faire vivre le football ou donner l'espoir surtout لهذا le sport. واضح. اذا بهذا نغلق ملف رابح ماجر الذي نتمنى له كل التوفيق في مهامه الجديدة، ونمر الى الفقرة الاخيرة قبل تكهنات الاسبوع وصوره اليوم. فريق اتحاد بالعباس، هذا الفريق الذي ابهر الجميع بمستواه الرائع منذ بداية البطولة، يعيش غليان كبير وكبير جدا في الأسبوع هذا بعدما صرح الرئيس الهناني أنه بعض اللاعبين على رأسهم سيدهم رفضوا التجديد ليدخل اللاعبون أو يدخل بعض العناصر فقط أو كل الفريق دخل في إضراب وغابوا عن تدريبات وقاموا بإجراء ندوة صحفية كشفوا فيها الكثير من الأمور. نشاهدوا مقتطف فقط من هذه الندوة الصحفية. Président يهضر برا الناس يقول كما نقولوا les joueurs مخالفين اخر دورو. Je pense اليوم les supporters جاو سمعوا les joueurs تاعهم وفهموهم غاية باللي كاين beaucoup كما نقولوا beaucoup joueurs اللي راهم يسالوا بالك 3 mois، 4 mois، كاين les 6 mois. Je pense هذه الحاجة اللي كان يهضر في ال conférence تاع ال président اللي كان يقول حاجة قليله لا يتسال 2 mois، les joueurs الاخرين كاع خلاص اخر دورو. هضر ال président يعني عيب يجي يقول لك حنا دوك حكمنا الماتش، اللي بغى يلعب يلعب، ما بغاش يلعب يروح. عيب يعني حنا واش خدمنا كاع يتك en fin de compte تقول اللي يحب يلعب يلعب، ما يحبش يلعب يروح. عيب. فريق هذا حرمه، normalement صوالح تاع l'équipe ما يخرجوش في الشارع. يا خويا même عندك هضره معليش des conférences de presse وهضر، انت تهضر سيدهم وتقول لهم سيدهم ما بغاش ي renouveler، سيدهم دار لي، سيدهم ماشي joueur، معليش حقك هذا. انا نقول لك حاجه، سيدهم مستعد باش ي renouveler، باقي له خمس مقابلات وكاس الجمهوريه، من بعد نوليو fin contrat مع هذا رئيس كيما هذا. سمحوا لي، على الانصار يتفاهموا القرار تاعي، parce que الشيء اللي داروا درني انا ودار العائلة تاعي على واش دار، parce que الشيء اللي داروا هذا ال président هذا تحريض الانصار على اللاعبين، بغا يحرض الانصار عليا انا كي يهضر باسمي سيدهم. الحمد لله، مدينة بالعباس، انصار تاع بالعباس يعرفوا سيدهم واش يسوى. هضرت معاه وتفاهمنا على ال salaire باش انا اللي demandé ت له، قلت له باش نسيني نزيد عام. هو وصل جاب لي الاولى، قال لي OK، بعد ولا يتهرب مني، parce que نتوما شفتوا joueur باين négocier عاود على ال salaire تاعه، يجوا خمسه تاع ناس يتفاهموا معاه، سيد تسمى automatiquement سيد ماش باغي خير l'équipe. إذا كان هذه بعض مقتطفات من تصريحات بعض العناصر، ليرد الرئيس في مكالمة هاتفية كشف فيها الكثير من الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف يا اخي، انا ما ناكل حق واحد وماشيش بان ناكل الحقوق. انا جيت لقيت الفريق طايح 6 نقاط، انا اللي وصلت الفريق وانا اللي صارت الفريق، وهذه الادلة القاطعة ستكون غدوه ان شاء الله. غادي ننشطوا ندوه صحفية وتكون الوثائق تشوفوها وتشوفوها في الصفحة الرسمية نتاع الفريق. كل واحد شوف اللي راه يسالدو ما يقولش الربعه، انا هضره ما فيها كاع ما كاش منها. انا راهم يقولوا كيما بالقورين ذاك يقول باللي ما خلصناش، انا ما خلصتش لاسباب، الله يخلف عليه السي بالقورين. انا راني شنو باغي نقول لك، ما نسحقاش، انا ما نسحقاش باسيلي، ما نسحقاش. بالك انا ما تكلمتش عليه، بالك هو تكلم عليا بسوء وما نسمحلاش. سيدهم قدم اضافه كبيرة للفريق، ما نقولكش لا. bien sûr طعنوني، اللي درتها لهم ما دار لهم حتى واحد، طعنوني تاع بصح، خدعوني، خلصوا لي، خلصوا des supporters. انا في الادارة مريحين انا وجماعه نتاع الاداره، وجابوا لنا des supporters بالخدامه بالسيوفه رافدين شرف في des مشاكل كبيرة داروها لنا. انا ما كنتش نتصور لك كان des joueurs professionnels يتصرفوا بهذا التصرف. انا لقيت، شوف، لقيت سيدهم ولامالي مازين عقود مع المرحوم سي بسناده، دار فيهم الثقه، زادهم في بداية السنه، زاد سيدهم ما يقارب قريب 75 مليون، وزاد اللامالي قريب 40 مليون باش يمضوا معاه، ولكن هو للاسف غادر وما قعدش. normalement لكن يحبوا الفريق، زادهم الرئيس الله يرحمه اللي قبلي، علاه ما يمضوش معانا؟ نزيد لامالي في الاتحاد بالعباس سلكه بالسجن، قضية تحقيق تاع بشار يعيط باه يدو، خلصنا عليه 950 مليون، كان من حقه يرد لنا في كل شهر 50 مليون، ما ردناش ولا سنتيم، ويقول لهم نسال 3 اشهر. انا اللي ساله الفريق نقدم دليل، يسالنا 104. إذا الأمور تعفنت كثيرا وفوضى كبيرة داخل بيت اتحاد بالعباس، هذا الفريق الذي يطمح جمهوره في نيل كأس الجمهورية، الكأس الثانية بعد كأس سنة 1991 رشيد عباد. الأمور تسير من سيء إلى أسوأ، كلام الرئيس ثم كلام اللاعبين، وبعد بعدها الرئيس زاد رد، الأمور لا تسير على أحسن ما يرام. هذا ماهوش في صالح الفريق قبل منافسة الكأس، رغم أنه الكأس تأجل. الناس كانت تهضر على وين تلعب la coupe ولا يحكيو، قالوا الاخر قلت سيدهم renouveler. العظيم غير c'est malheureux، كيما قال قبيل عليك، تعفنت الحالة بزاف، والله العظيم غير تعفنت. c'est trop والله. حبينا نجوا باش نحكيو على المستقبل ولا نحكيو على المشاكل؟ كيما هذه équipe sympathique. Elle a attiré la sympathie de tout le public de l'Algérie. Chaque week-end, on découvre un beau football. Très beau football. Une équipe. وشريف الوزاري مسكين راه حاير في هذا الفريق كيش يدير. صح. Une équipe راهي presque في ال podium. Elle a assuré presque à 70% une participation africaine العام الجاي. لا ماشي Champions League تروح la CAF. Qualifiée la demi-finale pour la Coupe d'Algérie. واش يحبوا هاد الناس؟ في un club كيما هذا. C'est dramatique ce qui se passe de nos jours في ال football algérien. C'est dommage. والله العظيم غير c'est dramatique. C'est dommage. رفيق او مقرح حاد، ما رايك فيما يحدث؟ هذو هما بعض الصور اللي كنا نشاهدوهم تاع بعثهم ال président، وين يثبت بانه قال خلصت اللاعبين وما قال احنا ما خلصناش، راهو يقول خلصتهم. امور لا تسير على احسن ما يرام. قال لك انا des joueurs ما حبوش ي renouveler و، سيدهم قال لك ما proposa ليش باش ن renouveler. هو اعلن بانه بنغورين وبشيري محاوزين مطرودين من الفريق. قال لك العمالي، هذا اللاعب العمالي سلكناه من الحبس، من السجن، قال لك انا سيدهم. المهم الامور تعفنت كثيرا، حاولنا نسمعوا كل الاطراف. واش رايك فيما يحدث؟ Je pense que c'est la position du club. Un nouveau promu qui se retrouve tout de suite en demi-finale, quatrième, مازالوا deux matchs à domicile. يقدر يدير un très très bon parcours. Troisième راهم. ايه bon 40e point, quatrième. سمعت. Donc c'est cette position qui fait que le président كي يجي en position de force. Les joueurs كي يجوا en position de force. هو قال لك اللاعبين قال كيفاش يقول لنا بلي دوك انا اصلينا ال maintien، احنا طلعنا جدد، اللي يحب يلعب اللي ما يلعبش يروح، الله يسامحه. Voilà. عندهم demi-finale de coupe. ما فهمتنيش يا رضوان. نعم. Ils sont tous les deux en position de force. Les joueurs, ils ont réussi leur saison. Le président يقول لك انا j'ai réussi ma saison. Maintenant la vérité qui la détient؟ حنا رانا هنا ما عندناش les documents، ما على بالناش شكون خالص، ما على بالناش شكون اللي ماشي خالص، ما على بالناش اللي دار chantage، ما على بالناش est-ce que ال président يكذب ولا عنده يقول الصح. C'est tout ça. Ce qui est sûr اللي على بالنا به، c'est le club de Belabbas vit une fin de saison désastreuse, malheureuse. ماهيش مليحة pour l'équipe. Pour les supporters, pour l'équipe. واضح زين عامر. شوف، انا نعطيك رايي، c'est كيما يقولوا. ما تقوليش برك ما نوافقش مقرا. لا لا. لا لا. ماشي نقصروا. ماشي نقصروا. شوف رضوان، انا je pense que en dépit du fait les joueurs هضروا ولا ما، parce que حنا دوكا نقارنوا هاد les joueurs وهاد الفريق. لا، كيما اللاعب كيما سيدهم، انا نشهد له بلي وليد فاميليا، انسان عاقل. خلينا دوكا ما يعني لا يعني انا نقارن لك club ورئيس، c'est comme une famille و un père de famille. لازم une sagesse، la sagesse شكون يكون عنده la sagesse؟ C'est le père de famille. ونقولوا toujours que le linge sale se lave en famille. وعلاش انت تخرج لنا الاسرار وسلكناه من الحبس؟ هادو اسرار داخليه، هذه اولا. ثانيا، انا نعطيك واحد une donnée، بالك انا قريتها وسقسيت عليها. هو الوالي السابق اللي كان في ولاية بلعباس، هو اللي محمد حطاب اللي راح لبجايه. لبجايه، نعم. هو il a restructuré هذا الفريق، هو اللي من بعد après restructuration جابوا الاموال من عند المقاولين. هو مقبل ما يروح راح ال vestiaire، قال اللاعبين en présence du président، قال لهم هو واش كاين، هاو l'état des lieux، le président doit vous payer. ونهار راح، le président n'a pas respecté. ما خلصهمش. ما خلصهمش، وهما على بالهم بلي البحبوحه في la caisse، donc داقت لهم. على ما خلصهم. هما سامحني، ما هذوك انا ما ندخلش في علم الغيب. لا، parce que هو ماذا به l'équipe. Les joueurs، انا واش نعطيهم الحق؟ Parce que هما ils ont rempli une part de leur contrat. Joueur il a des droits وعنده حقوق وواجبات. اليوم هما الحقوق تاعهم ادوها، الواجبات تاعهم ادوها، لازم مازال حقوق، لازم حقوق. حتى طاهر شريف الوزاني، على حسب معلوماتي، حتى هو مازال عنده 4 اشهر ديون. علي بن شيخ، ما رايك فيما يحدث في بلعباس؟ Un club اللي نحترموه كثير ويلعب كره جميله، وكنا نتمناو ما نشوفوش هذه النهاية المؤسفة في نهاية الموسم. والله يا رضوان، انا ما نتكلمش على بلعباس، يضحك رشيد. علي ما يتكلمش على بلعباس. ما يتكلمش على، خليني اللي جايك، ما نتكلمش على بلعباس، انا نتكلم على كلش. على بالك واش راهم يشوفوا فينا الناس؟ راه ال président تاع بلعباس، و c'est valable pour beaucoup de clubs. واش هو يقول الرئيس؟ قال لك خدعوني les joueurs. ما خلينا خدعوني، هذيك الخدع، إيه يا غالي يا غالي، اسكت برك. Non، ça part de سيوفا، هذا هو ال professionnalisme. راكم تكاكاو مليح، هذاك واش ال professionnalisme. قال لك بلعبوني بالماس بسيوفا. صادمين بسيوفا. في البرونكس وما كاش، في البرونكس ما كاش، ما في واسمها هذيك في la Colombie وين بابلو كذا ما كاش. يا رضوان، هو يتكلم président تاع فريق كبير كيما بالعباس، او يقول لك بعثوا لي ناس بالسيوفه. شوفوا على شوف كيفاش ولينا نتكلموا football، سيوفه. الاخر قال لك يا ولدي كاع الناس شاريه، وبعد شغل حاجة normale، هم يشريو ويبيعوا الحرام، ولا يتكلم بكل شفافيه، فهمتي؟ Interdit par la loi، la loi interdit la corruption، le corrupteur. صح. تاع ال droit، انا ما نعرفش ال droit. لا لا، صح، عندك الحق، عندك الحق. Interdit. صح، interdit. ونتكلموا على السيوفه. وري لي هاد، وري لي وين هذاك، c'est une honte. دوكا يشوفوا من بعد شكون هذا في الخارج، مثال في la Mauritanie، نعم، بوليزاريو ولا في les Seychelles، هذوك les pays هذوك لي شوية ام درك واش ام يديروا؟ ام يقولوا واش هذا؟ الاخر يقول له وقيلا فيديو كاع، يقول له non، c'est sérieux، c'est président d'un grand club d'une grande wilaya. Ça parle de سيوفا. بابا يخدموا بسيوفا، مازال يخدموا بسيوفا. C'est une honte يا مقران، يا مقران، وين راكم عايشين يا ناس؟ كيما انت. رانا عايشين. عايشين هنا؟ ايه، رانا عايشين هنا، بصح انا نضل نشتكي، عينا. بصح ما تنساش باللي عيب. pour un club كيما بلعباس ماهوش في وقت هذه المشاكل اللي صارت. ما كل شيء في وقته يا مقران. تعرف شنو يقول؟ ال football، ال football هذا monsieur football، ال football او يبكي، ال football، ال football او يبكي، او يقول لك يا رضوان ال vaccin صبتوه، ديروا لنا غير التكه هذيك، ال vaccin راهو عندكم يا رضوان. انا والله ما ال vaccin راهو عنده ال vaccin. ال football راه يبكي، علاش؟ خاطرش على بالو بلي ال vaccin راهم هنا، بصح واحد ما حب يدير ال vaccin. خلاص. هذا هو المشكل. واضح. عيب لو كانوا ما جبد، ما كان من حيث السيوفه. انا ليا والله كاع les médias lourds هادو اللي يشوفونا في العالم، كي يشوفوا هكذا اللي تبداو يتكلموا على السيوفه هذا، كوبيوها باش ما يضحكوش علينا، نقعدوا غير بيناتنا معفنين. واش عليه معفنين بيناتنا، بصح ما يضحكوا. المراركة راهم دوكا داروا لنا سينما، والتوانسه داروا لنا سينما يا رضوان. اللي تقول لي ماشي حق ولا يا حق، ماشي حق، عودوا كوبيو هذا الشيء هذا باش نبانوا شوية شويه، رجال، نبانوا شويه، هذا ما كان. واضح. بهذا نختم ملفنا اليوم الأخير حول اتحاد بلعباس. نحن نعاود نولوا القضية هذه الشائكة، خاصة أن اتحاد بلعباس سيلعب منافسة الكأس يوم 24، ولو أنه فريق شباب بلوزداد والسيد بوحفص يهدد بالمقاطعة وبعدم اللعب بعد برمجة اللقاء بعد نهاية البطولة، في حين أنه كان مبرمج نهاية هذا الأسبوع يوم الجمعة والسبت. نروح مباشرة لتكهنات الأسبوع، تكهنات الأسبوع والجولة التي أو المباراة متأخرة الأولى راح تلعب جولة يوم السبت، فيه لقاء يوم السبت أجل إلى يوم الجمعة وبعدها إلى يوم السبت، وبعد قاك نحاوه وبعد دوكا يوم السبت. نبداو باللقاء المؤجل من الجولة 26 اللي لعبناها في la 26 journée، الجولة 26، شباب قسنطينة مولودية الجزائر. لا لا، نبداو منا ونجيو من راني نقصر باش نطاكيني. سياسي مولودية. انا نظن يعني شوف النتيجة الاخيرة تاع سطيف اللي نعاود نكرهها تحقرت، نظن باللي هنا ce sera un match des plus indécis parce que le match certes se jouera déjà dans un stade exigu بن عبد المالك، CSC dos au mur وين elle est obligée de gagner le match، والمولوديه ايضا اللي عندها une chance de revenir à un point سطيف. Je pense que l'engagement يكون tellement terrible que والله غير انا pour moi ما je peux pas ندير تكهن، نقول لك ça sera vraiment un match difficile. Le premier qui va gagner نقدر نقول لك بلي va assurer la victoire. Le premier qui va marquer. Mais qui va marquer، هذا واش قلت لك. صح. CSC مولوديه، CAB derby تاجنانت، دفاع تاجنانت، شباب باتنا هو اللي يستقبل. هذه الجولة 27، هذه مش الجولة المتاخرة. باتنا. باتنا تفوز رغم انها ب 25 نقطه. 25، مازال 12 نقطه. مازال يعني بامكانها، صح. دفاع تاجنانت شباب باتنا، او شباب باتنا دفاع تاجنانت، باتنا هي اللي تفوز. رشيد عباد شبيبة القبائل سريع غليزان، مباراة الموسم للفريقين. في زوج c'est un match à 6 points، في زوج ils n'ont pas le choix، la victoire، rien que la victoire. لا، التعادل يخدم غليزان اكثر. اه exactement. يخليها خير من zéro. اظن انا راح شبيبة تفوز بهدف مقابل 0. شبيبة هي اللي تفوز حسب رايك. OK. اتحاد بالعباس في ظل المشاكل، علي بن شيخ يستقبل اولمبي المديه اللي انقذ الموسم تاعو. بالعباس. بالعباس هي اللي يفوز. شوف هنا يعني مسافة، يعني شوف هنا الكاميرا. أنا والله احتراما بك ليك والناس اللي تشوفنا، autrement انا ما نتكلمش، نقول لك شكون يربح. الناس تهضر على السيوفه، على الحبس، على الرشوه، انتم تهضروا على ال championnat، بركاونا. واضح. نروحوا الى مباراة اخرى، وفاق سطيف شبيبة الساوره، مباراة الجولة 27 دائما. والله نظن هذه الخطرة وفاق سطيف هي اللي تفوز. وفاق سطيف هي اللي تفوز. المباراة الاخيره، مولوديه وهران تستقبل مولوديه بجاية اللي سقطت القسم الثاني. مولوديه وهران. مولوديه وهران. بهذا ننهي التكهنات ونمر الى صوره اليوم، واللي هي اخر فقره في سهره اليوم في حصة بالمكشوف. صوره مؤسفة للغاية ومضحكه وكل شيء، ما حدث في نهاية الجمعية العامة الاستثنائية اليوم، عندما تشابك كل من رئيس فريق اتحاد أو شبيبة سكيكدة السيد طبو مع رئيس فريق مولودية سعيدة السيد بلاسي. دقله بالك والاخر. واش بيك؟ انا نديميسيوني باقي تحكي معايا، علاش تحكي معايا؟ اروح، مرحبا مرحبا الرايس. روح روح، المستوى نتاعك وتاع، روح مالك، روح مالك، روح شوف ال maire تاعكم، ال maire الشارع هضر فيك في التلفزيون، في الميديا. هذاك هو يسرق كيما انت، هذاك هو السرق، انا ما نقبلش السرق. انا كنت رايح دولي ثاني. ما راجل. طيب خلاص. والله ما كراجل. طيب. هذا كنت بعضنا. والله ما فيه، هيا نخرج. يا مش راجل. الله يرحمه، بدك تلتقي وحدك لا طول، روح روح، راك تلتقى. انا خاطيني وخاطيك، ما نعرفش كاع مالك. روح فارق نياتي، والله الا ما هضر قدام الصحابه، هروح انا ما هضرش. هيا وش هذا؟ هذا هذا هذا. اروح اروح. والله بدون تعليق، بدون تعليق. نعم كاين تعليق، تفضل. انا شوف، هذا المنبر هذا راني ندير نداء لكل tous les réalisateurs à travers le monde وكاع les producteurs، نقول لهم باللي مرحبا بكم في الجزائر، تقدروا ديروا فيلم بلا سيناريو بلا casting، les acteurs واجدين والسيناريو مكتوب، تجي تجيب les caméras تاعك، tu installes وتخرج le plus beau film d'action. راك قال له خرج لي راس راس، ومن بعد هادو يقدروا هادو يجوا يكريتيكيو les supporters ولا يقول لك العنف وكذا، وحنا يعني نديروا نداءات. هذا هو l'exemple اللي نمدوا للمناصر. انا نقول لك ونعاودها لك، المناصر هو اللي يغيظ، هو اللي اليوم مسكين راهو c'est lui qui encaisse tout، ومن بعد هما toujours ils cherchent des boucs émissaires. واضح. مقرا حد، ما رايك؟ هو دار نداء وانا ندير نداء، انا ندير نداء المدور يجي يرى نجيب بيناتهم باش يتباوسوا. واضح. رشيد عباد. الصورة تعبر على كل شيء. تعبر على كل شيء. تعبر على كل شيء، على l'état délétère dans lequel se trouve l'association du football. علي بن شيخ. Passons aux choses sérieuses خير. نروحوا للنهاية خير احسن. واضح بهذا. الله liste ديالو. الله. عنده liste كبيره. ولا بالك هذيك la liste. Bien sûr. Plus اكثر جدية من ما نشاهد من بصراحة امور لا تشرف كره القدم الجزائريه. زين عم نشكرك على ما قدمت في هذا العدد. شكرا على الاستضافه، و juste انا اليوم ما عنديش la liste، نعطي لك برك la liste تاع. كاين قبل تلاقيت بواحد جماعة في التلفزيون الجزائري اللي جاوا من البرج من سيدي ابراهيم، نسلموا عليهم لان يحبوا بن شيخ. والله ما كذا، انا شوف وين نروح يجبدوا لي بن شيخ، ماشي عليا باش نكون يعني صريح. وعندي برك مومو العمارة ونسيم، هادو اللي بصح هادو ومراد، هادو جماعة نلعب معاهم دومين، نسلم عليهم. تحياتنا لهم وتحية، ونشكرك على ما قدمته في هذا العدد. مقران، نشكرك على ما قدمته في هذا العدد من حصة بالمكشوف. الله يسلمك، وان شاء الله نكونوا ما قصنا حتى واحد. ما تقدرش ما تقيسش. ما تقدرش ان شاء الله ما قصنا حتى واحد. بكري كنا نلعبوا نقول بونكارا، هذا c'est sûr، ما شفتهمش اليوم، tu as pas vu. وزيد نقول ثاني، يقول لي ثاني لا لا، نقعدوا في ال football dans tous les domaines اضرب تقيس. صح. اسمع، انا برك حبيت نجوز السلام لواحد الزميل صغير il a été blessé البارح في القصبه. ربي يجيب. Apparemment dernières nouvelles s'est réveillé، ان شاء الله يبرى منور. اللهم امين. ونبلغ لكم السلام من الجماعة تاع بني سليمان، نسلموا عليكم كاع، ونسلم على اصحابي في الفار وباينام. تحياتنا لهم. والطابلات على كوانش. طابلات على كوانش، parce que تحب لاكوانش، واحد دوبين واحد لاكوانش. رشيد عباد، نشكرك على ما قدمته في عدد اليوم من حصة بالمكشوف. Bon moment مع زين مقران وعلي comme d'habitude، ونتمنى ان شاء الله الجمهور يكون استفاد بزاف من هذه الحصه. انا برك نحيي نتمنى النجاح لزوج ولادي في الجامعه، وليد ورضوان. ربي يوفقهم ان شاء الله. Les examens. واش غير اللي راهو في CEM رابح، parce que هو ثاني راهو في les deux. باش واحد ما يزعف. كل التلاميذ اللي راهم في الامتحانات، رانا موعد تاع الامتحان، ان شاء الله التوفيق للجميع. Souhaiter bonne ان شاء الله. ومسك الختام علي بن شيخ، نبداو بك ونختموا بك، تفضل. انا كل حال يعطيكم الصحة، انا نحيي بك الناس ديلي ابراهيم. انا نقول كلمة واحدة، نقول كاع الجزائريين اللي راهم عايشين في à travers le monde، هذا الشيء هذا ما يشرفكمش وما يشرفناش حنا، هادو خاطينا. واضح. شكرا لك علي بن شيخ، شكرا لكم سيداتي وانسي سادتي على بقائكم اوفياء لقناه الهداف ولحصه بالمكشوف. الى الملتقى، نلتقي ان شاء الله الاسبوع القادم، وما نكون ماشي رمضان، لا، الاسبوع القادم الخميس المقبل. الخميس هذيك خليهم بعد هذيك، ما لازمش نبيعوا هذيك، قريب عن قريب تشوفوا مقران في وضع اخر لم يسبق لكم وان شاهدتموه. الى الملتقى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.